تطبيق تواصل اجتماعي جديد ينتشر في المملكة بسرعة جدا كبيرة. وش ذا كلوب هاوس؟ وأيضا وش وضع شركة هواوي وحصتهم السوقية؟ لمين راحت بالضبط؟ واتكلم على المبيعات الضخمة اللي كان المفروض يجيبوها ب2020، مين اللي أخذها منه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أكيد بتكلم على كلوب هاوس، التطبيق اللي منتشر عندنا بالسعودية بشكل جدا كبير. أول شيء تطبيق كلوب هاوس للي ما يعرفه هو تطبيق محادثات صوتي مبني على الدعوات فقط، ومتوفر حاليا على منصة الاي او اس وليس أجهزة الاندرويد. من خلال التطبيق يمديكم تنشئوا غرف محادثات تديروا الحوار فيها، تحطوا الناس اللي يكونوا يديروا الحوار معاكم، وأيضا تمكنوا المشاركين من الحديث والنقاش معكم، مجارات الحديث. كلوب هاوس جاله سمعة جدا كبيرة، بالذات لما بعض المشاهير العالميين دخلوا سووا غرف وقعدوا يتناقشوا مع العالم. والتطبيق مبني على الدعوات، فمن بداية إنشاء التطبيق من تقريبا أكثر من 3 شهور بشوي، التطبيق فقط متوفر للتسجيل مع الناس اللي جتهم دعوة. سقف الدعوات تم رفعه من دعوة واحدة لكل شخص إلى 5 دعوات لكل مستخدم، هالأمر اللي خلى موجة ضخمة من المستخدمين في المملكة العربية السعودية يدخلوا على كلوب هاوس. النتيجة غرف كثير للمحادثات والدردشة، وأيضا غرف كثير فيها مواضيع خرافية رهيبة رايقة مع صناع قرار، وأقدر أقول صناع قرار مع ريادي الأعمال. ومسألة ريادة الأعمال غلبت على كلوب هاوس والغرف اللي موجودة فيها، فتقريبا نتكلم على 95% من اللي موجودين على كلوب هاوس كلهم سي اي اوز. معليش، ليش سي اي اوز؟ أوضح لأنه يوم طلع التطبيق كان الهدف الأساسي النخبة من الملاك والرؤساء للشركات الفينتشر كابيتالز اللي موجودة حول العالم هم اللي يكونوا جزء من هذا التطبيق ويشاركوا الناس الحوار. يظل تطبيق كلوب هاوس قاعد يجي له الشهرة عالمية وكمية الانتقال له ضخمة، فوجب توضيح شيء مهم. مع كل منصة تواصل اجتماعي جديدة يكون في فترة التبني وفترة القبول من أي مجتمع. احنا في هذه الفترة حاليا، وهالفترة حنخوضها مرتين، مرة مع مستخدمين نفس نظام الاي او اس، ومرة مع مستخدمين أجهزة الاندرويد. في العادة ما تكون فترتين، تكون فترة واحدة إذا التطبيق تم إتاحته على المنصتين بشكل مباشر فور إطلاقه. الحين برضو لازم أوضح أنه كلوب هاوس في نمط البيتا، لسه تحت التطوير النهائي رغم الشعبية الضخمة، وملاحظين بعض المشاكل في السيرفرز تشير بالذات لما نتكلم على وقت الفجريات. وبرضو كلوب هاوس في سواليف مرة رايقة ومثيرة للاهتمام، والنقاش فيها مرة رايق. تطبيق كلوب هاوس ما زال في طور البيتا، ومع النسخة النهائية المتوقع انه يصير شهرته اكبر وانتشاره اكثر، وايضا قبول المجتمعات يبان من عدمه، لانه حاليا الهبة الكبيرة اللي قاعدة تصير أو التوجه الضخم من المستخدمين على كلوب هاوس والرقم الأكبر من اللي قاعدين يجيهم دعوات قاعد يخلي التطبيق يخرج عن طوره الأساسي والطبع الأساسي اللي تم إنشاؤه له. فهذه فترة تبني تمر عليها كل تطبيقات التواصل الاجتماعي، متشوق لنهاية هذه الفترة ونهاية التجربة. لا تشيلوا هم الإدمان على كلوب هاوس إذا كنتم من مستخدمينه إلى الحين، لأنه برضو إحنا قاعدين نتعرف على المنصة. فأول ما نزلت تويتر كثير نقضي وقت على تويتر، نفس الأمر كان على انستغرام من زمان، وأيضا على اليوتيوب، إنه نقضي وقت كثير على المنصة الجديدة لفهمها، وبعدين أخذ القرار من إنه قبولها أو عدم قبولها، وأيضا وش اللي بنسويه مع هذه المنصة. ليش ذكرت كلوب هاوس؟ أول شيء من التبني الكبير اللي صاير موجود عندنا في المملكة، وأيضا لأنه في أخبار مرتبطة بكلوب هاوس بتجي خلال الحلقة. وبالي فكرة ودي أقول لكم يعني أنه في حلقات الأخبار أصير أقول لكم وش العروض والأشياء الجديدة اللي موجودة عندنا في السوق. فعرض STC على سبيل المثال يعطيكم 50% تخفيض على الجهاز الثاني لو شريته من سلسلة S21 5G. ولما تطلبوا الجهاز الأول بالتقسيط من تطبيق ماي STC على باقة مفوتر 2 أو مفوتر 3 أو مفوتر 4 أو حتى مفوتر 5، بيكون عندكم الفرصة للحصول على خصم يصل ل 50% على جهاز السامسونج جالكسي الثاني. فتشتروا الجهاز الأول بيجيكم بعد 120 ساعة رسالة نصية على جوالكم في كود الخصم اللي تدخلوا في المتجر وتشتروا الجهاز الثاني، وحيكون عليه تقريبا 50% خصم، وحسب الجدول اللي شفتوه يكون العرض استفدتوا منه بإذن الله. ودائما قيموا احتياجاتكم، والله يبارك لكم ويبارك لنا يا رب. على قوة التنافسية اللي قاعدة تصير ما بين الأجهزة الذكية الرائدة، إلا أحيانا يكون في أجهزة تطرح في السوق تجيب إمكانيات عالية وصعب على الباقيين يجاروها.
هذا الأمر جاء في بالي بعد جزئية البنش مارك والأرقام اللي حققها جهاز تيلو لما قارناهم مع الميت 40 برو وأيضا الاس 21 الترا. بيبيلكم تروحوا تشوفوا المقارنة، لأنه الأرقام اللي أمامكم هنا هذه تعني أنه بالفعل يمكن مو لازم يكون الجوال عندك يحمل آخر معالج موجود الحين في السوق الثلاث ثمانيات، يحتاج عتاد آخر غير المعالج يؤهل الأداء اللي جدا عالي في البنش ماركات. ولا وش رأيكم؟ هل احنا في امان موجودين على الشبكة العنكبوتية حتى لو كنا على مواقع الشركات الضخمة او نستخدم منتجاتهم فعليا؟ مع اخر البحوث اللي سوتها احد الجهات المتخصصة بالامن المعلوماتي نعرف انه ابدا احنا مو في امان. نتكلم على اكبر شركات العالم تم تضبيط امر يمكن اختراقها: ابل، تسلا، مايكروسوفت، يلب، ياهو. كثير شركات معرضة لنفس الأمر اللي تم تطبيقه فيها بشكل حقيقي. الباحثين في اختصاص الأمن المعلومات ومن باب تبسيط الأمر قدروا يسووا مسألة كلونينج لأسماء ورفع ملفات مرتبطة بتطبيقات إنشائية في الواجهة الأساسية والخوادم الأساسية، مما خلى السيرفر يحس أنه هذه تطبيقات أساسية ويرفعها عنده. النتيجة صارت أنه في ملفات ميلوير تم وضعها على هذه السيرفرات، مما تمكن الاختراق ومما مكن الباحثين من إثبات أنه ما احنا في مأمن. ففعليا إذا هذا الأمر قادر يصير الحين، وملاحظين أنه من بداية السنة للحين تحديث وراء تحديث أمني على كل الأجهزة اللي موجودة حول العالم، إلا ما يكون في ثغرات وأشياء موجودة من كبار الشركات على أنظمتهم هم يعرفوها، غير الأشياء اللي لم يتم كشفها إلى الحين. هل تشاركوني الرأي أنه يمكن بالفعل أو مو يمكن بالتأكيد في ثغرات من الشركات محطوطة في الأجهزة لتمكين وصولهم لهالأجهزة وبدون ما احنا نعرف، ولكن الثقة والتجارة تخليهم هادين على الموضوع لأنه يبغوا يكسبوا؟ ايش رايكم؟ شاركوني في التعليقات. انستغرام توقف نشر فيديوهات، تيك توك اللي تطلع في خاصية الريلز حقتهم. ريلز مشابهة لتيك توك، فبالتالي مصانعين المحتوى صاروا يسووا فيديوهات على تيك توك ويرفعوها على ريلز. انستغرام ما عجبهم الوضع، بالذات لما نتكلم على فيديوهات يتم رفعها على ريلز بالواتر مارك بنفس الشعار المائي اللي موجود حق نفس حساب الشخص في تيك توك، كأنه قاعد يقول يلا أسلك لكم يا ريلز وسوي لكم اللي تبوه، ولكن أنا مهتم أكثر في تيك توك. هالأمر خلى انستغرام يتخذوا إجراءات في عدم إظهار الريلز اللي تحوي على العلامات المائية هذه. وأيضا مصير تيك توك في الولايات المتحدة الأمريكية مو واضح بشكل كامل، حتى مع الرئاسة الجديدة لبايدن، الرئيس الأمريكي الجديد بايدن في الولايات المتحدة الأمريكية، قد يكون هناك عراقل ضخمة وكبيرة ما بين التجارة الاقتصادية والتقنية ما بين الولايات المتحدة الأمريكية والصين. تيك توك أحد أكبر الشركات اللي يمكن تواجه المشاكل من توفر رسمي لها في الولايات المتحدة الأمريكية، قد يتم تشديد الخناق على هالتوفر. الأيام هي اللي حتخلينا نشوف هل بالفعل بايدن بيضبط الأمور مع الصين أو لا. لو رجعنا للسؤال اللي أعطيتكم إياه قبل حلقتين، أكثركم قال متوقعين التفاؤل بشكل كبير ما بين الولايات المتحدة الأمريكية والصين. واضح أن الاقتصاد والتقني بالذات مهم أكثر من العلاقات ما بين الدول، ولا صح؟ فيسبوك قاعد تضبط تطبيق مشابه لكلوب هاوس. هذا التطبيق متوقع أن يرى النور قريبا، ومن خلال هالتطبيق فيسبوك بتنافس كلوب هاوس تطبيق المحادثات الصوتي اللي بدأ يلاقي شهرة عالمية وانتشار جدا كبير. فيسبوك معليش يعني كل شوي طلعوا تطبيق يشبه تطبيق موجود في السوق وتحاولوا تاخذوا خصائص على تطبيقاتكم من التطبيقات اللي موجودة في السوق، وحكومتكم نفسها تجي تحاول تشدد الخناق عليكم في مسألة الخصوصية ما الخصوصية. ما شاء الله تبارك الرحمن، لكم الحق تسوي اللي تبوه، بس يا جماعة يكفي 2-3 مليار مستخدم عندكم، نص الكوكب مسجلين في تطبيقاتكم، خلوا النص الباقي لباقي التطبيقات، خلوا الباقي يسترزقون يكسبون لقمة عيشهم. لما يكون في تطبيق زي كذا موجود منتشر من شركات أخرى وأنت تقول يعطيكم العافية يلا شيء لكم أنتم تسترزقوا منه. حصة هواوي في عام 2020 مع الضغوطات راحت لمين بالضبط؟ جزء منها راح لأبل. هذا الأمر متوقع بالذات مع إطلاق الأجهزة الكثيرة اللي سوته أبل في عام 2020. الجزء الثاني مين اللي كان رابح فيه؟ خلينا نقول مجموعة شركات، عندكم أوبو وعندكم شاومي وعندكم سامسونج. مين تتوقع أكثر واحد من هالثلاثة؟ بكل بساطة شاومي.
شاومي بالفعل هي اللي حصلت على الجزئية الأكبر من المبيعات في الأجهزة الراقية، وأخذت حصة من هواوي، كون أن هواوي قاعدة تخوض الضغوط اللي موجودة مع الولايات المتحدة الأمريكية. شاومي في نهاية السنة وبعد ما جابت هذه الأرقام بدأت تخوض نفس الخناق مع الولايات المتحدة الأمريكية لتمكين بيع أجهزتهم بشكل كامل حول العالم بدون ما يصير فيهم اللي صاير مع هواوي. فالوضع صعب، لحد يقعد يحاول يتاجر أو يصير قوي في التجارة التقنية وفي الاقتصاد التقني، أو يحاول يحارش رقم واحد في هذا الاقتصاد. مرة واضح انه كذا الامر. اضيفوا الى ذلك انه هواوي قاعدة تقاوم بشكل جدا كبير وقاعدة تنتشر، وكمان قاعدة تحاول تبيع اجهزة بشكل اكبر من الماضي. عندهم الكثافة السكانية المؤهلة انه يكون عندهم مبيعات ضخمة، ولكن هم يركزوا على المبيعات العالمية بعد المبيعات الضخمة اللي سووها داخل الصين. ولازم اوضح ايضا انه هواوي واضح انهم بيسووا اجهزة اكثر من المتوقع، وما هم بيقللوا من الانتاجية، لانه وضحوا انه يمكن يكون في كونسول قريب جاي من عندهم، جهاز العاب زي بلاي ستيشن، اكس بوكس والنينتندو سويتش، وايضا جاي كمبيوترات مخصصة للاعبين، يعني قسم خاص للجيمنج زي إيلين وير والروج والبريديتر من الشركات الكبرى، وسلسلة خاصة للاعبين. يعني هواوي ماشي بشغلها صح وقاعدة تحاول تنتج وتسوي للعالم كله، مو فقط تخلي الاحتكار الأمريكي موجود. لا تنسوا رأيكم اللي أعطيتوني إياه يوم سألتكم على تويتر، قلت لكم هل تتوقعوا هواوي بتشيل الشاحن من نفس علبة الجوال القادم حقهم البي 50 زي ما سوت آبل وزي ما سوت سامسونج؟ النتيجة كانت لا، يعني بيشيلوه من العلبة. يعني وش الوضع اللي بيصير إذا هواوي اتبعت نفس نهج آبل، رغم أنه هواوي قاعدة تنافس آبل بشكل كامل، مو على الصعيد التقني فقط في شركات لا حتى في دول أصحاب هذه الشركات. الوضع يحير شوي، ولكن يظل الأمور رايقة والتنافسية في مصلحتنا دائما كمستخدمين. شركة TSMC بتزود بعض الشاشات الأولد المخصصة لنظارات الواقع الافتراضي والواقع المعزز اللي قادمة بتكون قريبا من شركة آبل. حسب بعض المسربين أكدوا أن الشركة وآبل تم تأكيد طلبات نفس النوع هذا الخاص من شاشات الأولد علشان تشمل في النظارات، وقريبا يمكن ترى هذه النظارات النور ونشوف منتج جديد في قسم جديد من شركة آبل على غير الأقسام المعتادة منهم. أضيفوا إلى ذلك لو تكلمنا على الجوال القابل للطي من شركة آبل، لن يرى النور إلا في 2 من الحين، وهذا الأمر تابع لانتشار الجوالات اللي فيها شاشات تنطوي، قابلية إيجاد سعر أفضل، وأيضا أنه آبل يتميزون بهذه الشاشة بشكل أكبر من المعتاد، وينتظروا التجارب أظن حق الباقيين على أساس يثروا الشيء اللي هم قاعدين يبنوه أصلا كشركة آبل اللي دائما تجيب تقنيات بشكل جدا غالي وممتاز. غالي وممتاز، آبل لا تزعلوا، غالي وممتاز جبتوه، الله يستر. بس المهم نهاية الحلقة، كل حلقة معلش على الصوت واضح انه في كربنة شوي، ولكن سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الحين لا تفوتكم واحدة من اجمل الحلقات اللي سويناها كمقارنة هذا الاسبوع، والوحش اللي هو الميت 40 برو ضد الوحش الثاني الاس 21 الترا. مين فيهم اللي كان اقوى؟ وبالفعل وش الشيء اللي يمكن تسويه هواوي ببساطة تخلي المعادلة بالكامل تقلب معاهم؟ بدكم تروحوا تشوفوا الفيديو الحين، واشوفكم على خير بإذن الله.